اه بويا حارة. وش يا معاده، وين صرتي؟ بويا كافي. لك ما عنده غيره، ما تشوفني راح اموع من الحر؟ دخيلك لا، شنو الحر هذا؟ وش وين صرتي عاد؟ جيت عيني جيت. ادري باكر اذا تسوين وروحنا ما عاد. وين صار لي ساعة تالي تشرب شاي بهالحر؟ لك ايش دليتي؟ شو تقوم؟ وش هذا بارد ما يشرب، وش تعال يحميه؟ يا معود حار، توني حميته. وين حار؟ هذا حار؟ هذا حار هذا؟ اليوم انا على والدك اليوم. يوم ما شفت البطة مالتي؟ قصدك البطة البيضة؟ ايه. لا ما شفتها. خوش ماشي. الله يرحمك، شلون كنتي حبابة. تحسين بويا، بعد 5 دقائق ويأذن حتى نقوم نصلي وننام من وقت. اي بويا تمام. ابو تحسين، اليوم عطلة ماكو صلاة. دولي لك، خاف البارحة غافلتني وخليتنا نام، اليوم اصلي وغصبا عليك، غير على مودك وراك دوام. وانت ويا من جاي تحكي؟ لا هيك بويا، يلا قوم توضى قدامي. يا معود هذا ابوك بطران والمي بارد، يا معود حرام غير صلاة، ترى بعدك صغير بس ابوك يريدك تتعلم من هسه. اي والله صدق، شلون هسه؟ امشي نام بالغرفة وقل له راح اتوضى. يلا ابوي رايح اتوضى. عفي ابو وليدي، بارك الله بيك. معود اهم شي الصلاة، عاشت ايدكم. معقول انت تقول هيك؟ اي والله اخوي انا تبت، ترى قوم اتوضى. اي حب قوم، بس غير يجي تحسين. اي والله هم صدق، خليني ارجع اقلب بالتليفون بل ما يجي تحسين. ابو تحسين عيني، صح اليوم عطلة بس صار الساعة 10 الصبح. شنو؟ الساعة بيش؟ بال10 عيوني. اليوم حتى القضاء مالتي ومال اجدادي اصليهن. شلونك عمو ابو الزرقاط؟ 100 مرة اقول لك اسمه ابو سقراط، ابو سقراط مو ابو نعال، احكي شو تريد؟ امي تسلم عليك تقول كهرباء ما عندنا، ما تجي تسويها؟ هسه بس خلصت تصليحات الخلاط واجي وراك، يلا روح. عمو ابو الزرقاط شو ما جيت؟ شو عجولة اثنين هالمرة؟ اول واحد لين قلت اسمي غلط، وثاني واحد جيت البيت دقيت الجرس وما حد ما طلع لي. عمو قلت لك كهرباء ماكو، شلون تدق الجرس؟ يا خالي ولا يا خالي ولا يا خالي ولا اني اريد امشي عليه ولا تلهموني يا خالي ولا يا خالي ولا يا خالي ولا اني اريد امشي. الباب مفتوح، خلنا نطب ابوك قبل لا يقعدون اهله. ارفع ايدك لك، انا اسمي جعفر، لقب العتو الاسود. ايه الاسود العتوي صار، رفعت ايدي بس لا تقتلني. هاي شكو يا ستار؟ ايش لك؟ رفع ايدك وقف بصف هذا الاثول، يلا. دخيلك كل شيء غلط بس لا تقتلنا. وقفوا هنا، واللي يتحرك اخلي طلقه براسه. الذهب وين؟ يحكي. هناك بالكنتور. انا راح اروح، واللي يتحرك اموته بمكانه. لك هاش بيك استاذنت؟ حركت خشمي ومشافي، وانا اقول من الرجال واتباهى بيه، اليوم اكسر خشمك. تفضل استاذ، تفضل. هل عندكم باب؟ ان شاء الله استاذ، حشيله واخلي بطانيه. تفضل تفضل استاذ، تفضل استاذ. الله، شنو هذا بابا بالجام؟ كان شلون استاذ؟ بنكي. كان شلون استاذ، نموت من الحار؟ ولك شو انت تلاسني؟ راح اخليك فوق خط الفقر. لا استاذ، عليك الله، لا استاذ. لا تلاسن بعد. اي ان شاء الله استاذ. يلا امشي شوف لي باقيات. تفضل استاذ. استاذ شوف هذا الحوش وهذا وضعنا. هاي شنو؟ عندكم تواليت؟ راح اكتب لكم فوق خط الفقر لان انتم عندكم تواليت. هذا الاستاذ وين نزرب بالشارع؟ حتى الراتب ما اريد، امشي اطلع اطلع. ارى الزلم ماكو؟ مشتري عركة. وين اللي تعارك؟ خليني اروح اقتل هذاك. لك انت تدور مشاكل؟ لا والله عمي ما ادور مشاكل، وانت شنو حضرتك تاخذ خاوه؟ ايه اخذ خاوة على المنطقة، اني صار لي يومين داخل بقاعة والعب حديد. وشنو صار لك يومين داخل قاعة؟ شنو تاخذ خاوه على العالم انت؟ ايه عمي اخذ خاوة. تدري تعال اليوم الا ذبك بالحاويه مال زبالة. خالو شلونك؟ كل خير وانت بعام. لك انت تبقى هيش قشمر طالع على اهل ابوك، انت تبقى قشمر امشي. انت المعدله، هلا بريحه امي. هلا اخويا، شلونك؟ هاي اعرفها، كملي كملي. شنو شو اكمل؟ عايديني. هي الحياة، استقرار، الأمان، يعني كل هذا حياتنا. احنا كل شيء ما نريد، بس بالحياة الأمان. لو باقين على ابنك القشمر هواي احسن. ابويا ابويا قريني. امشي روح لما خليني القريك يلا.